ايدي في ايدك نهد جبال بعد 12 امبارح بالليل قام زلزال وحاجات بتفرك في مخي. انا مش راضي عن عيشتي، انا مش جايه معايا سكه ابويا وامي. انا البيت اللي انا ساكن فيه مفيش كلب بلدي يرضى يسكن فيه. تصدق وتامن بالله انا حمام بيتنا ببقى قاعد اقسم بالله العظيم السقف بتاع بيتنا متشرخ واكل كام سكينه، لو تبص له تحس ان انت لوحه فنيه مرسومه قدامك. ايه دوري في الموضوع؟ ببقى قاعد وحاسس ان في طوبه هتنزل عليا هتفركشني، بس انا عشان بخش بالموبايل يبقى امسك الموبايل ده وبقوم مصدر دماغي. الطوبه لو وقعت تقع على دماغي بس ما تقعش على الموبايل. ليه؟ مش هعرف اعوض الموبايل وبطلع منه مش طايق نفسي. يا جدع ايه القرف ده؟ فين الجبسون بورد؟ فين يا جدع انت السيراميك؟ فين العمره اللي في الكامل؟ مفيش سيوله. لذلك يوم لما حبيت احسس نفسي ان انا اوضتي مستقله وعايز انزهها، كسرت قرشين على جنب 2000 جنيه تك ترتك ترتك 4 حيطان اسود في اسود ومبسوط بيهم. ابويا اول ما دخل قام مسمعني الندى وقال لي الله يبتليك بنصيبه، انت عامل لي قبر. كسر بخاطري، خلصت من كسره خاطر ابويا. عينيا كسرت بخاطري، بقيت ببص لهم بيبخوا طاقه سلبيه اكتر من اللي عندي. ما بقيتش طايق نفسي. اقعد مع نفسي واعصر على نفسي ليمونه. انت اللي مطلوب منك ان انت تثبت لحد ما اليوم يخلص، وهكذا اليوم اللي بعده، وتكرر دوت لحد ما تتكل على الله. اقعد بالليل. هو ليه الحجوج ما طلعش تاجر مخدرات؟ هو يتحاسب بقى. انا ليا القرشينات اللي هيسيبها لي على جنب، انا ليا الكتمنص بتاعه. اعمل اللي تعمله، المهم تديني. كل تفكيري ان انا احسن عيشتي مع الدغري. انا لا راضي عن ابويا ولا راضي عن امي ولا راضي عن عيشتي ولا راضي عن حالي. انا متقدر، انا جاي الدنيا ده طرازه، انا جاي الدنيا ديت يتداس على وشي. انا في الدغري مرمطون الدنيا دي، عامل فيها راجل بالاونطه. يمسك ال 200 جنيه الحاج راح الحاج جه كلها لا مؤاخذه هلافيته عليها اقساط. سمعت الدرويله ديت والحنكشه اللي قلتها لك ديت؟ ما هي مش قصتي لوحدي، قصتي انا وانت وقصه جيل كامل طالع بيبوط مع ابوه وامه. جيل كامل طالع بيبقى قاعد في شقته عمال يبص يا ويلتها لهذا الجحيم. ايه اللي انا جابني هنا؟ ده مش مكان سنين العمر ضيعناها في مقارنات ما بيننا وما بين عيشه غيرنا. شباب كامل افكار سلبيه دخلت جوه دماغه، ويومه عباره عن ان انا واحد عدى بعربيه انا ليه مش راكب العربيه، واحد نازل عامل شوبينج في براند محترم انا ليه انا هدومي بجيبها من المحطه والشوبينج بتاعي كله بيتعمل ب 1000 جنيه، الراجل ده بينزل يجيب جاكيت واحد بال 1000 جنيه. ليه الكلام دوت دخل لنا طاقه سلبيه وحشر دماغنا بقصص وروايات. احنا اللي مضرورين في الاخر على الدغري. مفيش حد مضرور غير انا وانت بسبب عدم الرضا. انا وانت مش راضيين عن عيشتنا. طب واخرتها برضك مش هتاخد غير اللي مكتوب لك. عفرت قاوحت اتنططت اتمرمطت قلبت اراجوز في سيرك ضحكت الناس كلها، اللي مكتوب لك هتاخده. خلاص خلصت الشغل. ارضى بقى تمام، ما ترضاش هتتمرمط وهتتذل وبرضك مش هتاخد غير اللي مكتوب لك. خلصنا من الشغله ديت. مش عاجباك عيشتك؟ انزل اتمشى كده على البحر، بص شوف الناس اللي نايمه على الرصيفه وانت بتروح، اللي حفل فايبر وبتقوم ضمه على نفسك ونايم على بطنك، روترك نتك سيرشك فيديوهاتك 100 فل و10 مش ناقصك حاجه. طبق الفاكهه على كرشك، انت الدنيا معاك ناقصك ايه؟ مرض ولا اي حاجه جات لك في بدنك همدتك قعدتك يومين في البيت ليه يا رب؟ لا مش عاجبك المرض اللي كنفك يومين؟ انزل كده نط في اي مشروع واوصل لحد اي مستشفى وشوف الناس اللي هي اما بتيجي تتعدل من جنبها اليمين للشمال عايزين معجزه وبيتذللوا لخلق الله. يا فلان يا خلقي يا هو تعالوا عدلوني، انا مش قادر لان انا صحتي على قدي، شكلي مش عاجبني، ملامحي مش رومانسيه حاده، كان نفسي اطلع بقطع السمكه وديلها. لما انت اللي خلقك في احسن صوره وبتقول كذا، ما بالك بقى اللي ربنا ابتلاه في حادثه تشوه له وش ولا عيل ابن حرام لو كنت اتحطيت مكانه كان ايه اللي هيجرى ولا كان ايه اللي هيدور معاك؟ كنت هتمشي ترقع بالصوت واوت فتك الرايق السيفتي على البدله وتنزل في الشارع تسرح تلم عقاب سجاير. ما هو ده مصيرك. شغلتك كلها اللي انت فيها دي تتلخص في كلمه ونص، ان انت مش مطلوب منك ان انت تبقى عايش في الدنيا دي بتقارن نفسك بغيرك، مش مطلوب منك في الدنيا الناقصه دي ان انت تبقى قاعد بتضيع وقتك فانا ليه، مش مطلوب منك في الدنيا ديت اللي احنا نازلينها يا دوب مجرد اختبار ان انت تعترض على قضاء اللي خلقك.
مش مطلوب منك في الدنيا دي ان انت تبص لعيشه غيرك. مش مطلوب منك يا معلمي في الدنيا دي ان انت تبقى عايش تعد على الناس النعم اللي هي فيها. وايه ده الناس كلها عايشه وانا مدفون تحت التراب؟ دي مش شغلتك. شغلتك كلها في حاجه واحده بس، ان انت ترضى بالوضع الحالي وتسعى ان انت تحسنه. لانك لو عملت اللي وربك اللي خلقك ما في حاجة هتتغير ربنا مش كاتبها لك. اقعد بقى انت بالليل ادعك نفسك وافرك في نفسك من هنا للصباح الباكر ودا ان الوضع هيتغير. مفيش حاجة هتتغير، لا بل الوضع هيسوق بيك. النفسية هتروح في داهية، التفكير هيبقى كله سلبي. انك تقرا علامات وتدابير ربنا، انسى انك تقول كلمة الحمد لله. لسانك هيقوم يقف هيقول لك مش هقولها، مش قايلها يا جدع. الحروف هتبقى غريبة عليه. الحمد لله، بسم الله توكلت على الله، فتح عينك، انزل كل لقمة عيشك، اسعى ان انت تغير الوضع الحالي. ما تحطش نفسك في مقارنات. المقارنة الوحيدة اللي انت تحط نفسك فيها مع حد تاني لما تشوفه هو قريب من ربنا وانت لا. غير كده كله زايل. كل الدايرة ديت مش هتأذي غيرك انت. خلصنا.